الحمد لله، المقابلة هذه وين كانت صعيبة وسهلنا روحتينا في début، وين ماركينا ال but هذاك في le moment تاع la fin تاع première mi-temps، وين deuxième mi-temps تاع ما وليناش اللور par rapport l'équipe تاع conserver bien ballon، mais عرفنا كيفاش نلحقوش les buts ديالهم. الحمد لله، بهذا الفوز نهديو الانصار اللي جاو ساندونا اليوم. ماشي عشان نبيل، tous les joueurs، premier gardien حاشا، tous les joueurs ساكي خمن un effort، يعطيهم الصحه. كما نسينا وين كان شي ساعة ساكي، je remercie بزاف les joueurs في les efforts ساكي. ايوا فرجنا معروف في تم سينا un peu partout ونداني ذيلين، ان شاء الله ازكا ساكا نصفرح ان شاء الله. ميرسي. الحمد لله، كنا الزرام نساد غير ذاكي باش ناوي les 3 points. كنا الزرام نكشم نونطامي bien الماتش، الحمد لله نساد ناوي les 3 points، مازال غير زدات ان شاء الله. C'est sûr اتفرح هذا les joueurs كوس كار يبغون ماركين فرحان. كمهم عاونا غير مدوكالي وكنا تقارن في كاد ال plus باش ناسوري 3 points، الحمد لله. C'est sûr، ça fait plaisir هذا زاد زردا كاي اون ديرين نلعب à domicile، ان شاء الله اسدو ما كاي ودسنا غنعاوننا كل ماتش ان شاء الله. ان شاء الله، ميرسي. حبيبي اجواء. اخويا. Bon والله bon، بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفت المقابلة ما كانت احنا مع فريق بارادو اللي طبق كره جميله، الحمد لله. احنا اليوم جينا لهنا باش كما يقولوا باش نفوزوا بالمباراة، parce que يستناو فينا les matchs واحد اخرين تاع Coupe d'Afrique صعب بزاف. كما يقولوا on appliquait le jeu تاعنا كي première mi-temps كي deuxième mi-temps، الحمد لله ربي وفقنا وين ماركينا ثلاث اهداف، راح كما يقولوا يحفزونا pour la suite ان شاء الله. نكملوا هكذا ونشكر الانصار تاعنا اللي ساندونا طيلة المقابله، ويعطيكم الصحة. يعني que pensez-vous، تخمم يعني على ال début؟ والله كيما يقولوا والله y a pas un début كيما هذا، يعني deux victoires، une victoire à l'extérieur، un match à l'extérieur، trois matchs sans défaite، الحمد لله يا خو. كيما يقولوا il faut travailler davantage دوكا، كيما يقولوا ما بقاش قد اللي فات، لازم واحد يزيد يخدم اكثر ان شاء الله باش نكملوا في هذه la sérénité ان شاء الله. نشوفوا ال rendement تاعكم راه غير يزيد يتحسن، عندكم des matchs تاع Ligue des champions راح يعاونوكم surtout sûrement هاد les résultats. C'est vrai، c'est vrai، والله كيما قلت لك dès le début هذا الماتش راح يعاوننا surtout moralement، préparer le prochain match تاع Coupe d'Afrique راح يكون صعيب مع فريق حورية كوناكري ان شاء الله. كيما يقولوا عندنا 15 jours de travail، ان شاء الله on va bien préparer le match تاعنا ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. نعم والله يعطيهم الصحة، والله ça me fait un grand plaisir، je suis fier d'eux، يعطيهم الصحة ونهدي لهم المباراة le but تاعي ليهم، ويعطيهم الصحة وبارك الله.